وطحان راك قربتو ليك. والدليل على ذلك ان بوعلام اكبر نقش في الجزائر، وناصر الجن العطاي الكبير هذاك والكبول هذاك تاع مهنا، جبار مهنا، نقوشه، هذو ثلاثة قلبتهم هما اللي دايرين بيك يا تبون الزراجل الزهرة الخانزه الفايحه. الانجاز اللي درته هو انك العدس قلبت ربو غالي على الكاوكاو، واللحم لا ياكله احد، لا ياكله احد. زبي واحد ما ياكل ربو، اللحم هذا ياكلوه غير الجنرالات. هذا الانجاز اللي درته، وقربت عليك اكبر عطايين في الجزائر، هو بوعلام اكبر قتال تاع التسعينات، جبار مهنا اكبر نقش تاع القبايل، قلبتو خبير سيدي في الخارجية، وناصر النقش هو المخبر تاعك في الداخل. ناصر الجن تقولوا له الجن، هو ما الجن ما زبي، هو زايله نقش قعره كان يهزوا فيه في الكازيرنا، كان يضربوا له في القريصه. هذا هما الانجازات اللي دارهم تبون. هذو نحن نثمن هذا الانجاز، ان النقوشه تاع الجيش الكل قربتهم ليك تبون، هذه رانا معاك. مازال اسمع. الكرام للاستقبال الشعبي الذي حظي به السيد الرئيس من قبل مواطنو ولاية ربعة من الناس اخاطر شوفوا راس الشجرة ما كان حتى واحد، ها دايرين به غير الزوايل، ها ربع كعبات. شوفوا راس الفرد، شوفوا هذا، شوف للمواطنين، وهذا شوف ولاية شوف اخاطر جانب فقط مشاهدينا الكرام. دوك نعطي لكم شو الناس اللي دايرين به. به السيد الرئيس من قبل مواطني ولاية الجل. بالله عليكم شوفوا هذا راسه قد الماء. شوف هذا ها الداب، هذا الداب وش من فايدة فيه الزبي؟ هيا الداب كيما هذا وش من فايدة فيه؟ الجزائر حاكمينها غير الداب الخوه الزبي، حاكمينها غير الدواب. شتو الحارس تاعو قد الماء، الكرومه تاعو دين الرب، شتو الكرومه تاعو قد الماء، والشعب يموت بالشر. اللي عس على تبون الكرومه تاعو قد الفرد الزبي، قد المقايز، شتو راقبتو قد الماء. بالاموال تاعكم ايها الجزائريين اللي راكم ميتين بالجوع الزبي، اللي تاع غزة ياكلوا خير منكم. هذا البغل يا زبي، هذا دين الرب. ها شوف ها جايبين امام يا زبي، هاك الاسعد الشرعي هاو معاهم، ها امام يا زبي جايبين يبوسوا، امام نقش جاي يبوس راس تبون. نيك عمري والله يا خاوتين، تفوه تفوه تفوه، والله جايني القي. يا ربك اعطيني قلبك. واحد خامج زبي، باباه كان يضرب الترمه. تبون على بالك باللي باش، تبون على بالك باللي خرجته مرته من قحه، يا من امه خرج من اللورا زبي، خرج من اللورا تبون impossible كان خرج من المهبل تاع المراة، خرج من مورا من machine arrière زبي. جيبوا غير دوك مساك الزوا ولا الدواب هذوك، شو معاهم يديروا interview؟ على ما يروحوش مع واحد مثقف راح يهضر معاهم. شوفوا هذا، شوف. نحن سكان مدينة الجلفة نرحبوا. إيه احنا مش كاتب. اسمع. خوينا عمي. احنا سكان وخينا وعمنا تبون. اش كيف يهضروا زبي كيف نيك فين الربا؟ ولقاهم العباد هذو زبي. يعني والله ما كنت على بالي باللي عندنا عباد كيما في الجزائر، مزيان الحمد لله يا ربي الحمد لله اللي خرجت من 17 سنة من الجزائر. سنوني لكم مهبول انا، كوني كنت مهبول انا في الجزائر زبي. اسمع اسمع يا كارثة، اسمع كيفاش تهضر عطاي. نحن سكان مدينة الجلفة نرحبوا سي تبون، بوينا خوينا عمي تبون، ويحفظونا ربي ان شاء الله، والرئيس تاعنا ورانا معاه ان شاء الله للممات، وربي يحفظه ويطولنا في عمره ان شاء الله. هذه اللي نقولها لوليدي، راني مريضه من قراجمي، يلا غالب نعزك يا تبون، نموت عليك نموت عليك نموت عليك، ربي يحفظه ان شاء الله ويطولنا في عمره ويحفظ وليدي. لا كنتي مريضة بقراجمك، انا مريض بقلاوية. هذه هضرة يهضروها الناس، دين الرب. وين يجيبوهم العباد هذو؟ وين يلقاوهم دين الرب؟ وين يلقاوهم العباد هذو؟ اوليدنا او خونا وبابنا وعمي تبون والله يطول في عمره. ها وليدي قراش قاعد يقول لها زيدي، شافها اكبر قواده، قاعد يقول لها زيدي، قاعد يشري يا غيزي برك، يقول لها زيدي برك، قولي برك نيك الدنيا، اني معاك، انا مع رانا معاه، قولي رانا معاه، نيك تقولي برك يا وليدي. عاد تقول له يا وليدي قراش، يعني نعدك باللي فيلم مخدوم، عليك بلي مراه مسكينه منيك عليها، زواليه مهبوله ولا ما عرف عليها، جابوه على بيك. شوف شوف النظام بماذا يستعين. والله يا الشعب النيك، والله يا الشعب راكم مسحورين، والله لا راكم مسحورين. هذه بلاد دين الرب يجيبوا قنوات زعما تاع النظام، قنوات تاع النظام بماذا تستعين؟ بالمهابيل. لازم يجيب لنا المهابل دين الرب. مراه مسكينه على قد حالها، انني ما عنديش مشكل مع المراه، بصح راكم تقولوا احنا اقوى دوله، اقوى جيش، اقوى استخبارات في العالم، انتم تغلبوا الموساد، انتم غلبتوا الKGB هذيك تاع الروس، انتم CIA تاع الامريكان تغلبوها. جيبي لي مرا تقول لك احنا وليدنا، احنا جاي عاقي. شو هذا زبي؟ وشو هذا دين الرب؟ وشو هذا؟ ها زبي، شوفوا بماذا يستعينون. وربي يحفظه وينصره. هذه اللي نقولها. نحن سكان مدينة الجلفة نرحبوا سي تبون بينا. بينا عمي تبون ويحفظونا ربي ان شاء الله، والرئيس تاعنا ورانا معاه ان شاء الله للممات، وربي يحفظه ويطولنا في عمره ان شاء الله. شوف عم تشوف. وليدي راني مريضه من قريش، الله غالب، نعزك يا تبون، نموت عليك نموت عليك نموت عليك. ربي يحفظه ان شاء الله ويطولنا في عمره ويحفظ وليداته. الله تقول قدس على دين امك هالليله هذه، تقول جيتي قدام دين امك خربق لك راسك، عينيك مدخلك في قراجمك، في قراجمك هذوك المرض. بلاد مهابل لازم، بلاد مهابيل. والله لا ونروح الفيديو الاخر. بالعودة الى باش تعرفوا تبون على واش راح للجلفه، على واش راح للجلفه تبون. تبون راح للجلفه، راح للجلفه وكانها على بالو بها بلي بلاد ال vote. على بالك البلاد الاولى اللي تفوطي هي الجلفه في الجزائر كامل، matricule 17 حاشا الاحرار تاع الجلفه. راح لثما بدا، شتو كيما داك واحد بيدير عرس يبداها بشويه، يبدا يعرض الناس. 4 سنين السيدو، العام الخامس هذا، وفي العام الخامس يعني العهده تاعو خلاص. واش قال لهم؟ قال لهم الجلفه هذه، قال لهم غير نولي رئيس الجلفه نقلبها لكم عاصمه عالميه، ماشي عاصمه الجزائر. شتو درك نحيو حنا درك العاصمه العالم، وشكون درك العاصمه العالم نديروا ربها حنايا؟ شكون درك عاصمه العالم؟ نقولوا نيويورك، لا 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 اسمه واشنطن. واشنطن الجلفه هذه نهار تبون راح يولي رئيس قال لهم نقلبها لكم خير من واشنطن، تصدق ولا تصدق؟ نقلبها لكم خير من بكين، نقلبها لكم خير من باري، نقلبها. والله يا خاوتي هكا قال لهم، قال لهم نقلبها لكم خير من خير اجمل عاصمه في العالم، معمرة بالبري وتاع الشياه، معمرة بالخرا تاع البقر، جلفة معمرة بالخرا. انت تمشي تيلمو شوف باش يحشيو لك برك، كي تعود في الجلفة تمشي تا في الجلفة، تعود تمشي وتعفس على خرية، تعفس على خرية تاع بقرة وانت لابس صباط جديد هكا، par exemple انت لابس صباط جديد شاريه غالي، شاريه ما على باليش بمليون، شهرية تاعك كاملة بمليون، شريت بها صباط جديد وتخرج وتعفس على خرية تاع بقرة. على بالك واش يقولوا لك في الجلفة؟ على بالك واش يقولوا لك؟ هي مليحة هذه تنحي العين، يقول لك نحي العين. نيك عمري، نيك عمري، الصباط جديدة دين الرب، الصباط بمليون، أنا شريته بمليون الربا، أنا شريت الصباط بمليون. هاي تنحي العين، هاي تنحي، هاي مليحة، هاي مليحة، هاي مليحة كي تعفس على خرية، هاي يجيب لك الزهر، حتى قادر تلقى خدمة قادر. شعب مهبول، لازم يقلبوا شعب مهبول، سحروه الشعب عاد يأمن باللي الخرية فيها المستقبل. كي تعفس على خريه، ça y est، c'est bon، راك ça y est، ماهوش راح يدخل عليه. تحياتي خاوتي، ربي يحفظكم. هذا ماهوش راح، c'est bon، راح تجيك تجيك خدمة مادام شعرها صفر، تزوز، يجي يدور عليك ربي الخيورات. كل عام تروح الميريكان، كل عام تروح، ما على باليش انا، العزوز تبعثها.